السلام عليكم. عليكم السلام. اقدم لك صديقي يشتغل وياي بالشركه، بس هذا مو عراقي، من اخواننا المصريين. ازيك؟ انا مجدي. الله ينطيك. لا لا، شنو الله يعطيك؟ دقيقة، انا خلعة، يلا. لك. مصرفي في ايدك. لك شو بدي اسوي؟ هو قال لي مقدي. لك هو ما اعوف ايده فارغة. لك هو مو مقدي، لك اسمه مجدي، بس هم يقولون جي، يعني اسمه مجدي. يقولون مجدي. يعني ما يقدي. شو يقدي لك؟ عيبك، هذا مهندس. ما شاء الله، برشا برشا يا مدلل عيني. ايه ده؟ ايه ده؟ ده تونسي. تونسي شنو يعني؟ لك بابا، الاخ مصري من مصر، مصري. مصري. ايه. ام كلثوم شلونه؟ ايه ده؟ ايش قد احب اسمعها. ايه ده؟ ايه ده؟ هذا عبو اخويا، عبو، يلا عبو قوم جيب له مي، قوم. حاضر حاضر. لو سمحت كوبايه. ماشي معود. الله، واروح لك كذي القاهره والاسكندريه وشرم الشيخ، انا وعبو على البحر، الله ايش قد- هاي الكوبايه. لا. افتح حلقه. لك يا افتح حلقك، لك ايش تسوي؟ هو راد كوبايه. الكوبايه يعني glass اشرب بيه مي. كوبايه يعني glass؟ اي. يعني كوبايه شو اسمها؟ هسه ايش مدريني، روح وديها، روح. هسه انا جبتها بعد كل. يا عم سيبني سيبني يا عم. اشتعل ويلك ابن لك ليه؟ بتعمل ايه؟ لك ليش السبه ليش؟ هو يقول سيبني. لك اثول دماغ لك سبني يعني عوفني، يعني وخر من يمي، وخر. اي غير تفهمني هيجي. شكو بيها؟ انا كنت جاي هنا عشان انبسط. مو تدلل، تعال. لك لا. تعال. لك لا خطيه، لك ليه؟ لك تعال، لك ليه؟ لك ليش؟ ليش سقط انا رجال؟ ليش هيك؟ هو قال لي اريد انبسط وانا انبسطت. لك بابا انبسط يعني اريد اتونس. مدري. ليش هيجي؟ إيه ما بي شيء، شكو بيها؟